السلام عليكم. بخير ان شاء الله يا ربي تكونوا على خير وبخير. اليوم غادي نصايب معكم واحد الكلاص كيجي ساهل ومزيون صراحه الله، كيجي غزال. عندنا في المقادير واحد الساشيه ديال الموس ديال الفاني، واحد نص لتر ديال الحليب، عندنا واحد جوج كريم كراميل، عندي شويه ديال الكركاع، شويه ديال اللوز، وواحد شويه ديال الاوريون. كناخد الساشيه ديال الكريم ديالي ديال الموس وكنزيد عليها الحليب وكنبدا نطرب بالطراب. طبعا الحليب كيكون بارد مزيان. كنبدا نخدم بهذا الشكل هذا حتى كيطلع لي الكريم مزيان. كنزيد عليها جوج ديال دانيت كريم كراميل وكنرجع نطلع شويه. ما خصناش نطلعوها بزاف تجي لا كريم يعني طالعه بزاف، ما كيجيش زوين، ما كيبقى لناش كريمي ملي كنديروه في الثلاجه. هذا هو القوام اللي بغيت انا. عندي هنايا شويه ديال اللوز، شويه ديال الكركاع، كيبقى اختياري، واوريو اللي انا فرزته بهذه الطريقه هذه. صافي كنخدم كل شيء. بغيتو ديروه في شي بواط ومن بعد كتقدموه في الكؤوس، اولا بغيتو ديروه عائلي. انا غادي ناخذ هذا المول هذا اللي دهنته بشويه الزيت صافي، وغادي نكب فيه الخليط ديالي وغادي ندخلو للمجمد واحد 6 ساعات على الاقل، او يبات ليله كامله، او نديروه في الصباح ونخليوه حتى العشيه. انا كنكب الخليط ديالي بهذه الطريقه هذه وكنقادو، ومن بعد كنضرب المول شويه باش كيتقاد. صراحه كيجي مزيون. وانا درت الفاني، يمكن لكم تاخذوا اي نكهه نتوما بغيتو. صافي كنقادو على هذا الشكل هذا مزيان حتى كيتقاد. كنكمل الخليط اللي عندي وكندير له السلوفان من الفوق وكندخلو للثلاجه. ومن بعد ما كيوجد كتزينوه بالطريقه اللي بغيتو وبالشكل اللي بغيتو، كيبقى لكم الاختيار. انا من بعد ما وجد الكلاص ديالي ديما وليتو في الطبسيل بحال هكا، وغادي ندير له شويه د الكراميل من الفوق ونزينو بشويه د اللوز وداك شويه د الكركاع وواحد الحبات ديال الاوريو. كنتمنى نكون خفيفه على قلبكم والفيديو يكون عجبكم. هذا هو الشكل النهائي. وما تنساوش البارطاج مع الاهل والاحباب، والى اللقاء في فيديو واحد اخر جديد ان شاء الله.